لكن من أسئلته أن الكثير من الرجال في المنطقة التي يسكن فيها عندما يزوجون بناتهم يطلبون مهرا غاليا، وهذا المهر الذي يطلبونه لا تأخذه البنت عادة كله، بل تأخذ قسما والقسم الآخر يأكله الآباء، فما حكم ذلك؟ الأصل في المهور أنها للزوجات وليست لأولياء أمورهن، لكن إذا أنفق أولياء أمورهن نفقة على تزويجهن فلا يلزم الأب أو ولي المرأة أن ينفق من ماله الخاص، فإذا كانت الحالة تقتضي نفقة أنفق من هذا المال. أما أن يأخذ مالا لنفسه ويفرض مهرا مغلظا فهذا من ظلم الرجل لمن تحت يده من النساء، ومن ظلم الرجل لمن يخطب ابنته، فإن التيسير في المهور أمر محمود مرغب فيه، والتغالي في ذلك من أسباب تعويق الزواج وتكثير الأيام ونشر الفساد، والله أعلم. بارك الله فيكم.